بشو قاعدة عم تفكري يا حلوة؟ شو عم فكر ما بعرف، ماني عم فكر غير بالأسود يلي عم شوفه. طيب احكي لي شو عم يصير معك، بلكي بقدر ساعدك. عم فكر بأمي، عم فكر بشغلي، عم فكر فيك. طلع قلبك طيب وعفيتي عن أمك، فرحت إنك هيك عملتي. شو رح نستفيد من هالعفو؟ بالأخير ما بنعرف شو بقيان من عمرها. شو هالحكي هاد؟ يعني لهيك عفيتي عنا؟ انت من أول لحظة مسامحتيها، بس لأنك كنت بعيدة كان سهل عليك تكوني حاقدة عليها. معك حق مراد، بدي أرجع على شغلي. حبيبتي أجليها شوي صغيرة. لو كنت متأكدة إنه رح نخلص كل شي فموافقة، بس على طول في شي جديد. بقيان شوي وبس. أمي، أبي، رهف، أنتي، أنا بعرف إنه كلياتكم هون بأمان وهذا الشي بيريحني.